السلام عليكم مشاهدينا الكرام، تحياتي لكم. فيديو جديد ان شاء الله، نتمنى يلقاكم على خير وبخير. نقدم لكم اليوم خبز الشحمه، كيجي زوين وكيعجب كلشي الصغير والكبير. كيجي محمر وكيجي زوين، كيجي رطب زوين هكا للكوتي ولا الفطور، وخفيف على المعدة. بسم الله غنبداو ان شاء الله المقادير. عندي هنا جوج زلايف ديال الفرص، عندي زلافه ديال دقيق القمح كنغربلو من ديك النخاله الغليظة، عندي معلقه وربع ديال الخميره، واحد المعلقة ديال السنيده، واحد شوية الملحة على حسب الذوق، صافي كنخلط وكنعجن بالماء دافي. كنخلطوا العجينة هكا وندلكوها مزيان. العجينة ما تكونش خفيفة وما تكونش ثقيلة بحال العجينة ديال المسمن. كنعجنوا العجينة عادية، اللي عندها الماكينة ديرها في الماكينة وتعجنها. صافي كندلك العجينة ديالي حتى كندلكها مزيان، كندهنها بواحد شوية ديال الزيت وتنغطيها بميكا ونغطيها بشي زيف هكا باش نخليها تخمر، نخليها واحد 20 دقيقة حتى نص ساعة. صافي كندوز كنصايب الحشوه ديالي. عندي هنايا جوج بصلات، عندي العطريه، عندي سكنجبير، عندي الكمون، التحميره، البزار، الخرقوم، واحد المعلقة صغيرة ديال الزعتر، والعطريه ديال خبز الشحمه. اللي ما عندهاش العطريه ديال خبز الشحمه دير غير العطريه العادية، هادشي اللي ذكرت. عندي واحد الزلافه ديال الشحمه مطحونه، صافي تناخد ديك البصله تنقصها هكا رقيق، كنرققوها مزيان حيت ما كنطيبوهاش. جربوها بالطريقة ديالي كتجي زوينة، احسن ما تشحريها في المقله، ديرها هكا خضرة كتجي زوينة. واللي عندها ديك البصله الخضاريه الحريف ديرها حتى هي زوينة. هذه هي الوقيته ديالها، غير انا ما كتواجدش عندي وقطيت بالبصله هكا مكركبه، كتجي حتى هي زوينة. صافي كنقردها هكا رقيقه، كنديرها في شي بول. كنضيف ليها شوية الملحة على حساب الذوق، كندير ديك العطريه ديالي، كندير الزعيطره ديال البلاد هذيك البنات، كتجي زوينة بلديه، كتجي زوينة في خبز الشحمه. ندير واحد شوية ديال زيت العود، كندير الربيع قزبر ومعدنوس، كنديرو بزايد صافي. كنخلط كلشي كيتجانس كلشي مع بعضياتو، كنوضعو على جنب حتى كتخمر ليا العجينة، عاد تنبدا نعمر. كنزيد واحد شوية ديال الشحمه حيت كيبان ليا بحال الا قليله. عندي هنا واحد 200 غرام ديال الشحمه صافي. كنوضعها على جنب ملي تخمر ليا العجينة. العجينة خمرات، نخليوها تخمر مزيان، عاد نبداو نقطعوها كقطع صغار، خبيزات هكا صغار متوسطين، ما يكونوش صغار بزاف، على حساب داكشي اللي بغيتو يا البنات، بغيتوهم تقطعوهم صغار ولا كبار ولا. انا قطعتهم شوية ما كبارينش بزاف وما صغارينش. كنحط واحد المنديل تمايا، كندردر عليه شوية ديال الدقيق، وتنبدا نحطهم تمايا نستفهم حتى تنكمل، عاد كنبدا نعمر. صافي كنهز هذيك الاولى، كنقرصها شوية من الجناب، وكنخلي ضروري نخلي الوسط شوية غليظ باش هكا ما تخرجش ليا الحشوه. كنجمعها بهذه الطريقة هذه وكنسد مزيان باش ما تخرجش ليا الحشوه. كنستمر بهذا الشكل هذا حتى كنعمرهم كاملين. ضروري كنستعمل شوية ديال الدقيق صافي. تنقرصها، اللي بغات تقرص بيديها تقرص، اللي بغات المدلك كيعاون شوية في التقراص. صافي كنوضعها في واحد فوق الطبلة، كنوضع المنديل وتنرش بالدقيق، كنستفهم فوق الطبلة. دائما كنستعملوا بالدقيق. ها هما غادي نغطيهم وغادي نستمر حتى نكمل. كنقرصوهم يكونوا رقاق. انا كيعجبني خبز الشحمه يكون رقيق البنات، ما تغلطوش، كيجي زوين هكا ملي تيكون رقيق كيجي خفيف وزوين. صافي حتى تنكمل كندير المقله. صافي ما كنخليهمش مازال يطلعوا يخمروا عاوتاني. كي تنكمل كنحط المقله فوق العافية، كنخليها حتى كتسخن. صافي تنبدا نطيب، كنطيبوا على العافية تكون هكا مجهده شوية، العافية متوسطه باش ما يبسش لينا في المقله، ما تمشي العافية، ماشي عافية مهيله، ضروري نجهدوا شوية العافية ما يتحرقش لينا، ولكن يطيب باش هكا طيب لينا دغيا وما يتحرقش. صافي كنستمر البنات حتى كنطيب كلشي. صافي دابا كملت. ها هو البنات شفتوه كي كيجي زوين، كنطيبو بلا زيت بلا، وكيجي خفيف، كيجي بهذا الشكل هذا، كيجي خفيف على المعدة. ما درتي حتى نقطة ديال زيت رومية. كيجي زوين هكا. كنتمنى اللي وصلت معايا حتى لهنايا دير ليا like، ما تنسانيش ماشي تعليق يكون زوين بحالكم. اللي ما مشاركاش في القناة تشارك، مرحبا بها، وتضغطوا على الجرس باش هكا يوصلكم ديما الجديد. كنتمنى يعجبكم البنات وتصايبوه بهذه الطريقة ديالي، راه كيجي زوين وغادي يعجبكم ان شاء الله. كيجي خفيف وترققوه باش هكا يجيكم زوين. نقط معاكم وحده، كيجي عامر بالحشوه وكيجي رقيق وما كتشبعوش منه، كيجي بنين. وديروا الا عندكم الدقيق الكامل راه كيجي به زوين وكيجيبو بنين. كنتمنى يعجبكم. شهية طيبة. شكرا على المتابعة ديالكم. السلام عليكم.